تيست تيست تيست. Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que tu connais au top Inch'Allah Ta'ala et merci premier mot de me rejoindre à cette nouvelle vidéo dans laquelle on va commencer notre série de la boîte à merveille. Donc في هذه la vidéo غادي نشوفوا إن شاء الله البارتي الثانية من السلسلة اللي ولات محبوبة الجماهير ديال سلسلة الأسئلة المتوقعة بالنسبه للتلاميذ ديال الاولى بكالوريا في اللغه الفرنسيه. دونك بدايه كنبغي نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم اللي كان تفاعل هائل وتفاعل محفز، وتما عرفت بان فريمون كاينين تلاميذ باغيين يخدموا، فريمون كاينين تلاميذ باغيين انهم يوصلوا. كنهنئكم الدراري وبون شونس للجميع. دونك نبداو على بركه الله لا فيديو ديال اليوم مع ان شاء الله 7 الاسئله ان شاء الله وحدين اخرين من بعد ما كنا خدمنا 7 كيستيون لا سيونس اللي فاتت، لا فيديو اللي فاتت. غادي نخلي لكم اللين ديالها الا كنتي كتشاهدني من الفيسبوك غادي نخليها لك الفوق، ولا كنتي كتشاهدني من اليوتيوب غنخليها لك لتحت. دونك ولا كنتي اول مره كتشوف لاشين ولا لاباج ديال بروفيسور فارس يوسف، فما تنساش انك تابونا ودير واحد اللايك وتخلي واحد التعليق جديد باش هكا لا فيديو طلع عن تلاميذ جداد. دونك نبداو على بركه الله مع اول كيسيون اللي عندنا في هاد لا فيديو واللي هو السؤال رقم 8 في السلسله ككل. نبداو بلا كيسيون نيميرو 8. Qu'est-ce qui distingue Sidi Mohamed des autres enfants de son âge؟ دونك اول حاجه خصنا نعرفوا حنا نهار الجهوي هو اننا نقراو السؤال مزيان، وغادي نبداو نتعمقوا في دي كيسيون اللي هما بالجزئيات فيما يخص لو رومان دو لا بواط ا ميرفاي. دونك سيل فو بلاي اول حاجه خصك تعرفها هو انك خصك تفهم السؤال مزيان. كيسكي ديستانغ، كيسكو سا فو دير ديستانغ؟ ديستانغ هي يميز، يعني قال لك شنو كيميز سيدي محمد دي زوتر زونفون دو سون اج. دونك شنو كيميز سيدي محمد على الاطفال اللي هما في نفس العمر ديالو؟ دونك كيسكو ديستانغ سيدي محمد او زونفون كيل كوتوا. يقدروا يعطيوكم لا كيسيون بهذه الطريقه، يعني لي زونفون كيل كوتوا. دونك لي زونفون كيل كوتوا سو سون لي زونفون دو سون اج، يعني هما الاطفال اللي عندهم نفس العمر ديال سيدي محمد. دونك حاول تخمم مع راسك وشوف معايا لا كيسيون. دونك كيفاش ندير نجاوب على هاد لا كيسيون؟ دونك كاملين كنعرفوا بان سيدي محمد كان فاسيني بار لي موند انفيزيبل، يعني كان مهووس بالعالم ولا بالعوالم اللي هي غير مرئيه. وحنا غادي نشوفوا هادشي بلي كيسيون نزيدو نديطايوه، لان الغرض عندنا من هاد السلسله هو الحاجه الاولى خصنا نتعلموا نجاوبوا على لي كيسيون بواحد لا ميثود اللي تكون كوريكت، وحاجه الثانيه بهاد السلسله غادي نزيدو نفهموا لي زيفينمون اللي كانوا في لا بواط ا ميرفاي. دونك كاين شنو هو الجواب؟ سيدي محمد a un penchant pour le rêve. دونك سيدي محمد الحاجه اللي كانت كتميزو على لي زونفون كيل كوتوا هو انه كان عنده واحد لو بونشون pour le rêve. Qu'est-ce que ça veut dire un penchant؟ يعني سيدي محمد كان عنده واحد الميول. هذه سي ان بونشون اللي هو ميول pour le rêve، كان عنده ميول في اتجاه الحلم، يعني كان كيحلم بزاف. هادشي علاش بلي كاركتيرستيك ديال سيدي محمد كنلقاو انه غيفير، حيتاش كانت كتغلب عليه لا سوليتود. دونك هنا لا كيسيون ديالنا دونك ولا لا ريبونس ديالنا سيدي محمد a un penchant pour le rêve. دونك هذه هي المساله والحاجه اللي كانت كتميز سيدي محمد على الاطفال اللي هما في الاقران ديالو والاطفال اللي هما في نفس العمر ديالو. تري بيان، ندوزو لا كيسيون نيميرو 9. دونك شنو قالوا لنا في لا كيسيون نيميرو 9؟ سيتي هي استخرج ولا عطينا ولا قلنا، راه شفناها في لا سيونس اللي فاتت. سيتي لي نون يعني الاسماء دي بيرسوناج ديال الشخصيات، يعني قال لك سيدي عطيني الاسماء ديال الشخصيات. اش من شخصيات؟ اللي
كي ابيت دار الشوافه. قال لك اسيدي عطيني الاسماء ديال الشخصيات اللي كانوا ساكنين عندنا في دار الشوافه. دونك تري بيان، وهذه واحد لا كيسيون اللي تري امبورطونط بالنسبه لكم، غادي نديطاييها معكم مزيان. دونك ركز معايا. دونك كاملين كنعرفوا ولا في لو شابيتر 1 سيدي محمد شنو دار لنا واحد لا ديسكريبسيون لا ميزون دو دار الشوافه. مشى عندنا لو ريد شوسي وقال لنا شكون كيسكن فيه، مشى عندنا لو بروميير ايطاج وقال لنا شكون اللي كيسكن فيه، ومشى عندنا للدوزيام ايطاج وقال لنا شكون اللي كيسكن فيه. سكون زوينه هاد سكون، غنحيدهاش من المونتاج غنخليها. يلا نمشيو نجاوبوا على لا كيسيون ديالنا. وسيل فو بلي فتح معايا عويناتك هنا، واخا ما نبانلكش انا، فتح معايا عويناتك هنا. دونك سيل فو بلي عندنا لا فوايونت اللي هي طونت كنزه. هاد لا فوايونت فين كانت كتسكن؟ كانت كتسكن في لو ريد شوسي. واخا هما ما قالولناش فين كتسكن، انا غادي نزيد نديطايي معاك. فين كانت كتسكن؟ في لو ريد شوسي. شنو هو لو ريد شوسي الدراري؟ اللي هو السفلي، اللي هو الطابق السفلي، اللي هو لو ريد شوسي، لو ريد دو شوسي. تري بيان. دونك لا فوايونت كنزه a habité ou bien habite ولا occupe le rez-de-chaussée. نقدروا نقولوا بطريقه واحده اخرى le rez-de-chaussée est occupé par la voyante اللي هي طونت كنزه. تري بيان نكملوا. دونك عندنا لا فوايونت اللي هي طونت كنزه. حاجه واحده اخرى، شكون؟ رحمه اي صافي زينب ادريس العواد. تري بيان، عندنا رحمه وبنتها زينب ودريس العواد، يعني رحمه ولا في زينب ودريس العواد. شكون هو دريس العواد؟ هو لو ماري دو رحمه او بيان لي بو دو رحمه، يعني هو الزوج ديال رحمه. فين كانوا ساكنين؟ كانوا ساكنين في لو بروميير ايطاج. دونك هادو كانوا ساكنين في لو بروميير ايطاج. هاهي في لو بروميير ايطاج، عقل عليها كانوا ساكنين في لو بروميير ايطاج. هادو اللي كاتب لك بالاحمر ما مطلوبينش مني انا في لا كيسيون، ولكن كنعاونك لي كيسيون لي ريبونس ديالهم هما هادوك اللي مكتوبين بالازرق، ولكن كنعاونك باش تزيد تفهم، لان الغرض عندنا هو خصنا نفهموا فين كانوا ساكنين. باغ اكزومبل يقدروا يعطيوك ان اوتر كيسيون ويقول لك مثلا شكون اللي كان ساكن في لو بروميير ايطاج، تقول لهم رحمه وصافي زينب اي سون ايبو شكون؟ دريس العواد. كيسيون واحده اخرى بالنسبه لهاد دريس العواد، حنا مازالين معاه لان ما صلحليش ندير كلشي، كاين شي دي كيسيون اللي نقدر نبارطاجيهم معاك. كاين لو ميتيي دو دريس العواد؟ شنو هي المهنه اللي كان كيمارسها دريس العواد اللي هو الزوج ديال رحمه، هو الاب ديال زينب؟ شنو كان الخدمه ديالو؟ دونك غادي تجاوبهم. دريس العواد est un fabricant de charrues disposées d'une seule pièce. دونك شنو كيعني هذه؟ هو ان دريس العواد كان كيصنع لينا المحرات اللي مصوب بياسه وحده. كنعرفوا المحرات حنا كيكون عنده داك الموس اللي كيدوز في سميتو. الناس اللي فايت لهم حضروا الحرس راه غادي يعرفوني علاش كنهضر. كيكون عنده سول بياس، يعني مصوب غير بياسه وحده. اما دابا في العصر ديالنا راه تبارك الله كلشي ولا كيحرث بالالات وبالتراكتور وبالجرار الى اخره. دونك تري بيان. دونك فاطمه دونك هادو فين ساكنين في لو بروميير ايطاج. شكون هما لي زوتر لوكاتير؟ وهذه مساله مهمه. يقدروا يقولوا لك شكون هما لي لوكاتير، ما يقولكش. هاد السؤال هذا يقدر يتعطى بصيغ بزاف. يقدر يقول لك سيتي لي نوم دي بيرسوناج كي هابيتا دار الشوافه، يقدر يقول لك سيتي لي لوكاتير دو دار الشوافه، يعني شكون هما الناس اللي كانوا ساكنين في دار الشوافه ولا لي زابيتون دو دار الشوافه. هاد المسائل هادو خصك تحطهم بعين الاعتبار، لان السؤال عنده بزاف ديال الصيغ كيفاش يدير يتحط. دونك غير ركز معايا وعطيني العوينات ديالك، وغادي نخليك تمشي للجهوي محيح ان شاء الله مع هاد السلسله. ركز معايا ودائما جيب ورقه وستيلو وديطايي معايا، راني كنعطيك العصير صافي. يلا ركز. دونك واخا نمشيو. عندي فاطمه بزيويه وعندي سون ماري علال. فوالا عندي فاطمه بزيويه وعندي سون ماري علال. هذا علال عاوتاني شنو هي لو ميتي ديالو؟ علال اي ان جاردينيي.
علال كان كيخدم لنا جاردينيي، عقلوا عليها. علال est un jardinier. هادو سو سون دي كيسيون اللي ما بغيتش نحطهم هنا لان كاينين بزاف ديال لي كيسيون جايين في الطريق، ما بغيتش نعمر لكم السبوره، وكاينين شي اشياء اللي نقدر نعطيهم لكم غير شفهيا عقلوا عليهم. دونك حاليا راه حنا ما خديناش غير دو كيسيون، خدينا دي بليزيور كيسيون اللي محشيين في وسط هاد لي كيسيون هادو، وهنا فين بغيتك انا تركز معايا. دونك تري بيان، عندي فاطمه بزويه، عندي سون ماري علال. هادو فين ساكنين؟ هادو ساكنين في الدوزيام ايطاج، ساكنين في الدوزيام ايطاج، وكذلك كيبارطاجيو الدوزيام ايطاج افيك كي؟ افيك لا فامي دو سيدي محمد. تري بيان. دونك في لو ريتشوسي ساكنه عندنا طونت كنزه لا فوايونت، في لو بروميير ايطاج ساكنه عندنا رحمه، صافي زينب، دريس العواد لو فابريكون دو شاريو، وهو لو ماري دو رحمه. تري بيان. نزيد عندي فاطمه بزويه ساكنه في الدوزيام ايطاج من الفوق، وزيد على هادشي ساكن معاها لو ماري ديالها علال لو جاردينيي. تري بيان. شكون اللي ساكن مع هاد العائله؟ هادو ساكنين في الدوزيام ايطاج، هادو ساكنين في الدوزيام ايطاج. تري بيان. دوزيام ايطاج عندنا لاله زبيده، عندنا المعلم عبد السلام اي لو ناراتور. هادي سي لا فامي دو ناراتور، يعني لا فامي دو سيدي محمد، هي العائله ديال من؟ ديال سيدي محمد. هاد جوج عائلات بجوج بيهم فين ساكنين؟ ساكنين في الدوزيام ايطاج. دونك لو دوزيام ايطاج est partagé avec qui? Est partagé avec Fatma Bzouia et son mari Allal et Lala Zubida ou Abslam et le narrateur. Donc, في le deuxième étage, ساكنين جوج deux familles. ساكنة فاطمة بزوية وراجلها علال لو جاردينيي، وكذلك ساكنة لا فامي دو سيدي محمد. نعقلوا على هاد التويشات. لا كيسيون اللي عندنا هنا الجواب ديالو غير هادشي اللي بالازرق، ولكن بغيت لكم نزيدكم واحد لا فالور اجوتي بالنسبه لكم باش تعرفوا لي كيسيون كيفاش يقدروا يتحطوا لكم. مثلا يقول لك كي ابيت او دوزيام ايطاج افيك لا فامي دو سيدي محمد، شكون اللي كيسكن مع لا فامي دو سيدي محمد او دوزيام ايطاج؟ ولا مثلا يقدروا يقولوا لكم مثلا فغي و فو، يقدر يجي عندك مثلا ويعطيك واحد لا فراز اللي يقول لك مثلا فيها حنا كنديروا جميع الاحتمالات في هاد لا سيري. مثلا يقدر يجي عندك يقول لك مثلا رحمه اي صافي زينب اي سون ماري دريس العواد ابيت او دوزيام ايطاج. دونك سي فو. علاش؟ هما ما كيسكنوش في الدوزيام ايطاج، كيسكنوا في البروميير ايطاج. هاد الاشياء هادو خصك انت تكون ضارب لهم الحساب. ولي كيسيون كي عندهم بزاف ديال الصياغ اللي يقدروا يتحطوا بهم. نمشيو لا ديزيام كيسيون، الكيسيون نيميرو 10. تري بيان. شنو كيقول لي لا كيسيون نيميرو 10؟ كومون سابيل لا فوايونت؟ شنو سميت لا فوايونت؟ راني جاوبت عليها شفهيا قبيله، ما عرفتش واش رديتي لها البال ولا ما رديتي لهاش البال، وهذا باغمي لي كيسيون اللي هما ما صعابينش بزاف سويهلين. دونك تري بيان. دونك غير طريقه الاجابه كيفاش نديرو نجاوبو. دونك خصني نقول لا فوايونت. دائما الدراري في لي ريبونس ديالكم حاولوا تبداو بلا ماجيسكول وتساليو بواحد البوان، لان هاد المساله هادي راها مهمه. دونك لا فوايونت سابيل لالا كنزه، او بيان تقدر تكتب عليها طونت كنزه. توت لي ريبونس سون كوريكت، يعني توت لي دو ريبونس هما راهم صحاحين في هاد اللحظه. نمشيو نتعمقوا شي شويه ونزيدو عاوتاني نعرفوا شنو واشياء وحدين اخرين. دونك ركز معايا باش تاخذ المعلومات. دونك كي لو بيرسوناج كي نوغي l'imagination du narrateur par ses contes؟ قال لك اسيدي شكون هي الشخصيه اللي ربات ليماجيناسيون، اللي يعني اللي ربات الخيال ديال سيدي محمد من خلال لي كونت ديالها، يعني لي فابل لي ميستير. شنو هما هادو؟ هما داك الخرافات ولا داك الحجايات اللي كان كيعاود له. دونك كي لو بيرسوناج كي نوغي، هذا سي لو فيرب نوغير اللي ربا. خصنا انا الاشكال اللي عندنا دائما في اللغه الفرنسيه هو نفهم السؤال. خصني اول حاجه واول تحدي هو نفهم لا كيسيون، يعني خصني ضروري نفهم انا السؤال. دونك كي لو بيرسوناج كي نوغي ليماجيناسيون دو ناراتور بار سي كونت؟ دونك شكون هو؟ سي عبد الله ليبيسيي. وهنا ما فيها باس نوقف على هذه البارتي هذه باش تفهموها. سيدي محمد كان كيتاثر بزاف باش كان كيتاثر بداك لي غيسي ولا بداك لي زيكسبلوا اللي كان كيعاودهم له عبد الله ليبيسيي. شكون هو بروف هذا عبد الله ليبيسيي؟ عبد الله ليبيسيي هو عبد الله العطار.
كاملين في الحومه ديالنا عندنا واحد السيد اللي هو مول الحانوت. انا عندي با محمد، انت عندك با حسن، الاخر عنده با فلان. هذاك السيد اللي كيكون قريب لينا هو مول الحانوت، داك البقال. كذلك هما في الحومه ديالهم ولا في درب النواله ديالهم شنو كان سميت داك السيد اللي مول الحانوت سميتو عبد الله ليبيسي، وكان كيمشي عنده هو والاب ديالو. وعبد الله ليبيسي في داك اللحظه كان كيعاود له لي زيكسبلوا دان غوا مانيفيك qui vivait d'un pied, qui vivait dans un pied de lumière, de fleurs et de parfums. اللي كان كيسكن par-delà, au-delà des mers des ténèbres. اللي كان كيسكن ما وراء بحار الظلمات. هادو سو سون دي انفورماسيون اللي كنعطيك تري امبورطون، حاول تكنشهم خذهم عندك، غادي تحتاجهم لانني كنراجع معاك دابا لا بواط اون جينيرال. دونك ركز معايا. دونك لا كيسيون نيميرو 12، quel est le métier de عبد السلام؟ دابا هنا الدراري انا بالخاطر بالسيف عليا ولا مثلا تقصدت ولا تعمدت انني نحط لك هاد لا كيسيون، لان دريس المعلم عبد السلام اللي هو لو بير دو ناراتور مارسنا جوج ديال المهن. ولكن الا مشات تحط لك انت كيسيون بحال هذا شنو خصك تجاوب؟ هو كان خدام خياط، ومن بعد ما ضاع له لو كابيتال ديالو مشى خدم. كنهضر مع الناس اللي فاهمين شي شويه. مشى خدم في الحصاد، مشى سافر في النواحي ديال مدينه فاس وخدم لنا في الحصاد. دونك انت واش دير لهم حصاد ولا دير لهم خياط؟ المهنه الاصليه ديالو الدراري هو الخياطه، هو حرايفي. دونك انت فاش يسولوك على لو ميتيي، هذيك المهنه اللي كيزاولها على دور العام، هذيك هي لو ميتيي ديالو. انت فاش يسولوك على لو ميتيي غادي تقول لهم عبد السلام اكزيرس لو ميتيي دو تيسران. دونك غادي تقول لهم كيمارس. شوف انا الطريقه باش جاوب تقدر تقول لهم باغ اكزومبل لو ميتيي دو عبد السلام، لو ميتيي دو عبد السلام اي تان تيسران. يعني هذا طريقه ديال الاجابه. طريقه واحده اخرى نقدر نقول لهم عبد السلام اكزيرس. شنو هي اكزيرس؟ يعني يمارس. ماذا يمارس؟ لو ميتيي اللي هي المهنه، عقل على لو ميتيي هي المهنه، لو ميتيي دو تيسران. دونك هنا غادي نكون شرحت لك دي بارتي مهمين في لا بواط ا ميرفاي. ركز معايا. دونك ندوز عندي la question numéro 13. Quel est l'âge de la mère du narrateur؟ سؤال مهم هذا وزوين بزاف. شنو قال لك اسيدي؟ قال لك شنو هو العمر ديال لا مير دو ناراتور اللي هي لاله زبيده. شحال في عمرها؟ عارف شحال في عمرها؟ خصك تكون عارف شحال في عمرها. وقبل ما نسولك شحال في عمرها، شحال في عمر الاب ديالو؟ الاب ديالو في لا كارونتين، الاب ديالو في الاربعينات. دونك المعلم عبد السلام كيعيش في الاربعينات، يعني العمر ديالو في الاربعينات. مي لاله زبيده العمر ديالها لا مير دو ناراتور او بيان لاله زبيده اي اجي دو 22 ans، يعني في العمر ديالها 22 سنه. يعني نعقلوا حنا على هاد لي ريبونس، نعقلوا على هاد لا كومبريونسيون اللي كندير معاكم، راها غتنفعكم وبشده. دونك فهمتي مزيان. دونك الله يعطيك الرضا. هبط لي كومونتير وشكر وعبر ودير الدعوات، لان لي كومونتير اللي كديرهم انت كيعاون لا فيديو باش انه يقدر يطلع عند تلاميذات جدادين، وانهم يبان عندهم باش حتى هما راهم عطالين على هذا الشيء، خصوصا في هاد لا سومين اللي بقات. دونك اجي نكملوا لا كيسيون اللي بقات. دونك comment s'appelle l'ami de زبيده؟ شنو سميت الصديقه ديال لاله زبيده؟ شكون هي داك الصديقه الحقيقيه ديال لاله زبيده؟ واش رحمه؟ واش فاطمه بزيويه؟ ياك هما اللي ساكنين معاها في نفس الدار؟ دونك محتمل يكون بجوج. لا ماشي هي. دونك شكون هي؟ هي الجاره القديمه ديالها، هي لونسيان فوازين. عقل معايا، هي لونسيان فوازين، هي الامي الحقيقيه، ماشي فاطمه بزيويه اللي ساكنه معاها
في الدوزيام ايطاج، وماشي رحمه اللي ساكنه من تحتها في البروميير ايطاج. اصلا العلاقه بينها وبين رحمه ما كانتش شي علاقه اللي سميتو. وغادي نشوفوا دي كيسيون وحدين اخرين كيتعلقوا برحمه ولا ديسبوت اللي وقعت، لا ديسبوت سبيكتاكولير اللي وقعت اونتر رحمه اي لا مير دو سيدي محمد لاله زبيده. دونك كومون سابيل لامي دو زبيده؟ كيفاش ندير نجاوب على هاد لا كيسيون؟ غادي نقول لهم لامي دو زبيده، حطوا لي زبيده. الا كانوا قالوا لي مثلا هذا لاله زبيده غادي ندير لاله زبيده. لامي دو لاله زبيده سابيل كوا؟ سابيل لاله عيشه. دونك صديقه ديال لاله زبيده الاسم ديالها لاله عيشه. ولاله عيشه الا بغينا نعطيو التعريف ديالها سي لونسيان فوازين، هي الجاره القديمه، هي لونسيان فوازين. وهنا الدراري غنتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم. ما تنساش انك تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك. الا كنتي مازال ما خليتي لنا شي تعليق زوين هبط وخلي لنا تعليق زوين. كنتي كتشاهدنا من اليوتيوب ما تنساش انك تابونا. كنتي كتشاهدني من لاباج فيسبوك ما تنساش انك تخلي لنا واحد الجادور وتبارطاجي لا فيديو افيك فوزامي في كاع لي جروب اللي هما كبارين ديال اللي كتشوف فيهم تلاميذ، ولا شفتي بطبيعه الحال ان هذا الفيديو يقدر ينفع تلاميذ وحدين اخرين. دونك نخلي لكم الراحه. الا كنتم مازالين باغيين كذلك البارتي الثالثه نزيدوا نتعمقوا في لابواط ميرفاي باش انكم تحيحوا للنار الجهوي، ما تنساوش خليوا لي في التعليقات وراني معكم ان شاء الله تعالى. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.